بقول لك يا حاج، ما نفسكش تفرح بيا بقى ولا ايه؟ ده يوم الهنا والسعد يوم ما اشوفك عريس قد الدنيا يا اخويا. يعني نقول مبروك؟ مين؟ بنت سعيد جارنا؟ لا ندى. انت تاني؟ مش قلنا نسيبنا من النصيبه دي؟ يا بابا سيبها ازاي وانا بحبها؟ بس انا مش موافق على الجواز ده يا عمر. يا بابا ازاي؟ ما انت لسه قايل دلوقتي انك نفسك تفرح بيا. بقول لك ايه، انا مش عايز كلام في الموضوع ده دلوقتي، ده مكان اكل عيش لينا بيت يلمنا، اتفضل شوف شغلك. وبقول لك ايه، اعمل حسابك العمره اللي جوه دي مش هتروح على ما تخلصها. اتفضل اتفضل بقول لك. انا مش عارف هو ليه واخد منها موقف، مع ان والله العظيم هو ما شافش منها حاجه عشان يكرهها الكوري ده كله. البنت زي الفل. ما اشغلش بالي يعني ايه؟ طب ما كنت جبت كنجارو من 20 سنه وربيته، وساعتها كنت هجوزه الكنجرايه اللي انا عايزها. يا بهيم افهم، انت لو عندك 100 سنه هفضل انا ابوك وانت ابني، سامع ولا لا؟ بص